الحبيبة ديالي حنون قلبي مسكين، كان صعيب شوية في الاول، mais ça va طايق فيا وكان كيحضر معايا ال tournage des fois في toute la préparation، كان معايا حتى هي. علاقتنا بالعكس زادت تطورات وزادت ولات اقوى اكثر. Déjà دابا كلشي تقاد وغادي ناخذ ال nationalité bientôt داكشي، دابا كلشي بخير وعلى خير. ما قبل شنو وقع؟ خديت فيزا فيها 4 ans، غتسالي حتى 2019. منين جيت لهنايا لفرنسا، bien sûr كريت، حليت un compte bancaire، حياتي عاديه، حتى لواحد النهار كنتفاجئ بانه فرنسا ما كتقبلش الناس يجلسوا اكثر من 80 jours في 6 mois. كيقول مشيت خديت واحد l'avocat باش نبدل هذيك الفيزا. خصني المشكل نمشي للمغرب باش نبدل هذيك الفيزا بفيزا اخرى normal، باش نخرج la presse ونقول لهم عافاكم عاونوني الناس، انا ما نقدرش ندخل المغرب وما بغيتش ندخل المغرب.